حاليا قررت ارفع مستوى التحدي وعم جهز حالي، لانه انا على ال sandboard وبنفس الوقت رح اتهدى بحبل مربوط بسيارة، والسيارة رح تمشي بسرعة 100 كيلومتر بالساعة. جينا نقضي 12 ساعة بصحراء، الحرارة 40، الشمس حارقة، وأول تحدي شد الحبل بين الشباب والبنات هن وحافين. بإيدي في شنطة فيها $300، والبنات والشباب رح يتبارزوا بلعبة شد الحبل، وأول شخص منكم بيعدي العلم بيخسر فريقه. جاهزين؟ 3 2 1 جو! يلا واحدة وشويكم. اسحبوا. يلا وقف بسرعة، وقف بسرعة. اوه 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 oh my God، وقف ليلى، ليلى قومي يا صبايا. okay التحدي اصعب من ما توقعت، توقعت انه الشباب يخلصوا ال game بسرعة صراحة. ما بعرف شباباتكم مساعدة؟ لا اديني بس ال okay اني اخلص ال game. okay معك ال okay انك تخلص ال game بسرعة. شباب كسبتوا $300، بس انا عندي حل ثاني لكم. يا بتاخذوا 300 هلا، يا بتاخذوا 600 وبتلعبوا ضد البنات مع المايسترو. لا لا يلا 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 مع السلامة. $300. كل واحد منكم يختار طابة بليار. اللي رح يصير هلا انه رح توقفوا كلكم على ال line، رح توقفوا حد بعضكم، ابعد واحد رح يوصل الطابة لبعيد رح يكسب منكم $100 على خط العلم. لورا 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 على العلم. جاهزين؟ ليلى جو. okay يلا هيدي رمية ليلى. عمر عمر، يعني انا هلعب ازاي دلوقتي بعد عمر؟ مش فاهمه. يلا يا شمس، يلا يا شمس. يعني كنا عم نضحك على ليلى، طلعت شمس اصلا قبل ليلى. خالد اللبناني. 3 2 1 جو. okay رمية حلوة بس بعده كثير بعيد عن عمر. الهوا جاب الكرة هيك فأنا بدي الفور. أنا كلني ثقة فيك إنه ممكن تكسب عمر. حتكسب عمر؟ خالد السوداني بيض لنا وجهنا وبيض وجه السودان. يلا يلا يا خالد. ممكن تكسب. okay؟ نحن وهونيك قلت لهم بعد في بيرلا ممكن تكسب، بلشوا يضحكوا. هونيك بلشوا يضحكوا، فثبتين العكس يا بيرلا. يلا كلكم حمسوا بيرلا يلا. المفروض انه خالد السوداني هو اللي كسب، انما استفزيت كثير بالشطه تبعتك، وحابب انا العب واشوف اذا ممكن. الفايز بهيدي اللعبة ب 100 دولار هو خالد. قررنا هلا ك team ننزل كلنا مع بعضنا من عند ال hill، بس بدنا نقول لكم قبل اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. التحدي هلا هو jump، مين اكثر واحد منكم بده يركض ويعمل jump، تمام؟ خالد لانك انت كسبت اللعبة الاولى، شايف العالم بتجري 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 وبتنط وبتوصل، بتشوف لوين بدك توصل. جاهز؟ يلا يا خالد. يلا خالد. يلا خالد. okay خالد، لحتى هون كرمال بس ما تنطوا عليها. يلا go go go. okay شمس. عندك خط، عندك خط مايسترو. ما بعرف اذا عملت jump من الاساس يعني. لا يعني okay هيرلا. okay خالد كسب بيرلا وكسب شمس. ايه ده؟ ايه ده انا ما نطيت هون. يلا ماي ليلى. طب انا كده كده مش كسبانه، اخرج بكرامتي احسن. ليلى الانسحاب بفريق المايسترو ممنوع، تعي وقفي مكانك و jump وين ما تيجي تيجي رح نزقف لك. جهزوا حالكم كلكم لتشجيع ليلى. 3 2 1 go ليلى. okay ليلى كسبت بيرلا بس ما كسبت شمس. برافو ليلى. اخر متباري معنا هو عمر، بس عمر قرر يروح يبدا من ثاني صحراء. يا عمر. اوه يعني ليك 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 شو بنعمل؟ شو بنعمل بهالوضع؟ شوف وين هي. بس مبدئيا انه هيدا عمر وهيدا خالد. خالد وخالد معكم كل واحد بايده شنتين، كل شنطه فيها 100 دولار. بدكم توصلوا على العلم، اللي بيوصل على العلم قبل بيحتفظ بالشنتين. جاهزين؟ جاهزين. انا نازل انطركم على العلم. 3 2 1 جو. اطلق. مفاجأة الموسم، مفاجأة الفيديو. nice. هيدي النزلة لأهلي. في صبية كسبت معنا بال live اللي عملناه على وولف الأسبوع الماضي، بس لأسباب شخصية ما قدرت تكون معنا وبعتتنا هيدي الرسالة. أنا دعاء اللي كسبت مع المايسترو إن أنا أعمل فيديو، ومفروض دلوقتي أنا أكون في الفيديو ده بصور معاهم وبعمل معاهم حاجات وتحديات حاجات حلوة، بس ما عرفتش أجي، فحبيت أقول لكم من الفيديو ده إن أنا بحبكم قوي قوي. أنا حاليا قررت ارفع مستوى التحدي وعم جهز حالي، لأنه أنا على ال sandboard وبنفس الوقت رح اتهدى بحبل مربوط بسيارة، والسيارة رح تمشي بسرعة 100 كيلومتر بالساعة. أنا بجد مش قادرة أنزل من السيارة، أنا قاعدة هنا. عن جد مجنون، ما عم صدق، ما عم صدق شو عم شوف. إن شاء الله يعني يعملها صح. Oh my God، مش معقول. قد ايه؟ كويس. You did it. You did it مايسترو. انا كنت كويس قبل ما انت تكب الرمل. You really did it. انا مش مصدق، انا كنت في العربية بص على العداد. وصلنا لل سقت بسرعة 100 كيلو بالساعة، ما صار لي شيء. لما عمر رد علي طعمينا نص الرمل، نص الصحراء. مايسترو كل شيء هيتغير. اللي رح يصير هلا هو سباق بيني انا والبنات وما بين عمر والشباب. كل واحد منا رح يسوق سيارة، وزارعين العالم بعيد عنا 2 كيلو. عمر بلعبك على 1000 دولار بحال كسبت انت وال team. 5000 دولار. بحاول مش عارف اجيبه. ما معيش 5000 دولار اصلا. في العالم، في العالم. انا استنيتك يعني، ركنت شوية، وقفت هون like هيك 5 seconds، انتظرت، قلت انا عشان يبقى شوي في حماس. 5000 دولار. ده انت ما شاء الله لهلوبه في الحساب، لهلوبه. هيدا كان الفيديو تبعنا لليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوه. اذا حبيتوه اشتركوا هلا بالقناة وفعلوا الجرس، وانا بشوفكم قريبا.